اي يدخلوا للدار، اي يدخلوا للدار، اي ça y est كملوا دراهمكم، اي ça y est مرشوا الحوش، رشوا الحوش، اي مرشوها، اي البنات ça y est دخلوا للدار ونكملوا العرس في الدار. اي ضربوا لنا بتولويله، تشوفوا بدنا الفيديو بتولويله. وصالتها كيفاش تلاقاتيها اويها، وعلى بنتها اللي خرجت فيها اويها، وبلا اللي جوي صالصول تحت الفوتايها. ما نحكي لكمش الصاله تاعي كيفاش كانت، وبلا هذوك اللي جوي اللي كانوا متناطرين تحت الفوتايات يا يما. ونقول لكم فتات تاع الخبز وفتات تاع الكوفريط وفتات تاع الحبوبه الكحله كل كان في صالتي. قلت اللهم ندير لها نهار ونسقمها قبل شهر رمضان المبارك، ان شاء الله ربي يدخل علينا بالصحة ولهنا، وكي قال لك يجمعنا كامل ويبلغنا اياه لا فاقدين ولا مفقودين باذن الله، والله يرحم موتانا ويشفي مرضانا ان شاء الله. يا كنزه يحسن قوايمك يا المقلوعه، واه يا كنزه وراكي شفتينا، واه يا درا يا درا. خلونا من تاع تقلبي الغلافات التلفلك وندخل الراس وندخل اليدين، خلونا هذا ال fauteuil ما جيت نلقالو منين ندخلو الراس وندخلو اليدين، حتى دوقت كي قال لك عذاب عجوزتي ولا تغلى في ال fauteuil. المهم البنات انا كيما هكا باش نحط هذاك كي نكوانسيهم هكذا باش هذاك الكتان هذاك الغلاف كي نقعد ولا ما يتحركش نهائيا. حطوا جهة هكا ما بين اليد والظهر، وجهه الاخرى حطوها غير في اليد. وهنايا بديت نقلع في المخايد اللي نغسلهم اللي راهم مقيين، خليتهم يعني هادو les couleurs واجدين مقيين وكاع، كنت déjà غسلتهم قبل وغلفتهم وكاع. هنايا جيت قلعت هذاك ال rideau le cache-rideau قلعتهم. هذا ال rideau درته في ال chambre تاعي بعد ما غسلته، غسلتهم الساعة فوتهم direct للماشينه. انا toujours نغسل ريدواتي كما قلت لكم في الفيديوهات، وتمتم كي نغسلهم تمتم نعلقهم، ما نخليهم لا ينشفوا لا والو، في التعلاقه تاعهم غادي ينشفوا وحدهم. هنايا درت هذا ال marron، هذا ال marron من بعد كي يتسقم غير من راه جديد. وهنايا غادي تصبحوا بخير، نرقدوا ونوضوا الصباح ان شاء الله. اللقطات اللي فاتوا كانوا من الفيديو اللي فات، يعني ما وريته لكمش في الفيديو اللي فات، ولكن صورتهم. بغيت ندخلكم كلي باش ندير لكم تذكير. قلت لكم راح نحط لكم البقية في الفيديو هذا. انا البنات بغيت نشارك معكم هاد العفسة هذه بزاف مليحة، على بالي بلي غادي تساعدكم بما اننا في فصل الشتاء. هنايا ديروا زيت زيتون، ديروا فيه القرنفل، ديروا لا عندكم زيت زيتون بزاف ديروا الكمية كبيرة وخلوها مليحة ضربه ضربه للكحه، تحسبوا كنتو تكذبوا. درتها لبنتي فادتها، كانت تكح واحد الكح، ومن بعد في الليلة شوفوا شربتها زوج مغارف حبست صاي ما زادش كحت، ما نسيبكم درتها له نخلع. بزاف هايلة، ديروها وردوا له. كل ما يطول القرنفل في الزيت زيتون كل ما تزيد تعطيكم نتيجة مليحة ومليحه. هنايا درت القهوة مع بنوتي، ورايحين نكملوا ال ménage تاعنا مع بعضنا. في الصاله اليوم راح نقوها مع بعضنا ونشوفوا يعني التعديلات البسيطة اللي درتها فيه. هذه هنايا غادي نغني لكم اغنية تاع وهو هو يا كنزه الله يعاونك يا لا مغبونه، وهو هو يا لا كنزه ويحسن قوايمك. هنايا البنات، هنايا كانت الماشينه تدور وانا ندور وبنتي تدور وانتم تدوروا وكاع ندوروا، راكم عارفين. والقش اللي يخرج من الماشينه نحطه في الصالون، بعد قد تمتم كي نبدا في الصالون نحط كل شيء نخرجه للبالكون. هذاك القش كامل اللي شفتوني نرفده ونخرج البالكون داك كامل مغسول، غير ما بغيتش نقعد حل بلا البالكون. هنا فت على هادو les étages اكل بكل مسحتهم، مسحت les bibelots كلش مسحته، وفوت تفويته خفيفة ب l'aspirateur يعني بالجهه، ومن بعد فوت جفاف وبديت نكمل في البقيه. هنا وريتكم البالكون، قلت لكم شوفوا كي راه معمر بالقش، قعدت كوطه مرخوتها، غسلت كل شيء، غسلت الطابيات كاع تاع الدار كلش غسلته، غسلت ماما تاعي تاع السرير كلش غسلته في التعلي كما قال لك حبه بحبه. وهنايا البنات هذا هو الشكل النهائي تاع الصالون تاعنا. شوفوا ال tapis البنات كيفاش درت له. شفتوا ال tapis كان كبير بزاف، وانايا ما بغيتش هذاك تاع ال fauteuil يجي غير واحد شوية فوق ال tapis. شوفوا احسن ديكور يا يكونوا tapis complet من القنت نقلت الفوتايات فوقه، ولا اللي يجي هكذا فوتايات في الارض وال tapis وحده، هكذا يجي الشكل présentable وشباب. الا درتو زعما تجي شوية شوية داخل تحت الفوتايات غادي يجي الشكل باشع. راني دايرة نشري ان شاء الله بربي tapis رايو عليا، نشري في الباج ولا في ال gris clair ولا في ال gris foncé البنات رايو عليا. شوفوا لي الشكل اللي يخرج على حساب الصالون كي يكون غوج، وعلى حساب الصالون كي يكون هكا gris. هذا راني طبقته بين زوج زعما غير نديباني. يقولوا له هذا وجه، هذا هذه حالة، هذا حندير شوية ماسك لوجهي، gommage طلع في روحي، طفيها التدويشات كيس الله الله، نجي خارجة باقي لي نفرش غير الطابيات ونوض. أجمل ما شربت. هنايا فورت شوية شوفلور، شوية بروكلي لعجوزتي، parce que هي ما عندهاش الكسكاس. قلت لزوج كريم، قلت له شري لها شوية بروكلي، شوية شوفلور، هادو الصوالح اللي فيهم فيتامين ملاح، خليها تاكلهم. قلت لها جيب نفورهم لها وديهم لها. هنا جا شيخي هو اللي داهم. درت لها هكذاك وحده تاع شوفلور، هي تبغي هكا مع ما عندهاش السنين وكاع، مليحة و même vitaminée، وعندها بزاف ما كلاتهمش هاد الصوالح. صافي، toujours انا نبعث لها غير من كي نديرهم، كي ما نديرهمش الله غالب. وهي ما زعما ماشي هي اللي راهي طيب وكاع، راكم فاهمين، غير هكذا. المهم هنا البنات قلعت شوية البنوتي. هنا البنات بغيت نشارك معاكم، هنايا كنت دايرة هذه la pâte تاع بيتزا carrée. كنت درت البيتزا carrée وشاركتها معاهم في الفيسبوك وعجبتهم، خرجت لي سليمه، عجبتهم كاع، طلبوا مني الوصفه. هنايا بقات لي شوية تاع العجينه، درتها في الفريجيدار، ومن بعد كي عييت وكاع اليوم قلت مانيش قاده ندير العشاء، حليت الفريجيدار لقيتها تنفخت، خرجت لي كاع. قلت واه اختي هذه راهي داصر فيا، غير ديري هكذا طيبيها خير من تعشي خرجت لكم عنقت لك الميسيو. المهم هنايا شدرت لها، حليتها بالفارينه. تبغوا ديروها شكل عشوائي، تبغوا ديروه شكل مدور، تبغوا ديروه شكل طويل، انا درتها عشوائي. حليتها بالفارينه ومن بعد غطستها في الحليب وغطستها في الجلجلان وقليتها في الزيت. اكم شوفوا كيفاش خرج كلي خاوي. شوفوا بنوتي، شوف. Meyve suyu da vereyim. Hadi bir daha. Aferin sana. Aferin. عمرت هذوك الخبيزات تاوعي جاو الله الله. نص درته بالجلجان، غطستو في الجلجلان والحليب، ونص غطستو غير في الحليب ودرتو فيه direct في المقله، ما درتلوش الجلجلان. بعد ما كنت هنايا حشيتو بالدجاج des morceaux، كنت presque طيبتهم، ومن بعد كلي خليتهم حتى تحمروا غاية ب les épices والموطارد وراكم عارفين كل واحد وش يدير. ومن بعد درت شوية سلطة ودهنت الخبز تاعي بالمايونيز والكاتشب، خلطتهم ودهنتهم وعمرت الخبز تاعي بال cornichon والدجاج والسلطه. وانتم تحبوا تحشوه بواش عندكم، تقدروا تحشوه بال macédoine، تقدروا تحشوه بالمرقاز، بالكفته، كيما تبغوا. يجي شا خفيف ظريف، والخبز هذا يجي بزاف هايل. انايا غير la pâte ودرتها، la pâte تاعش البنات ديروا تاع الشيف امير. كي شفتوا كيفاش يديرها لقيتها presque غير كيما تاعي، زعما كيف كيف ولا فرق. ديروا تاع الشيف امير، تدخلوا الشيف امير تلقاو البيتزا carrée تاعو. هذه هي اللي درتها انايا. كما قلت لكم ما كنتش غير تلفت ليش غادي ندير العشاء، لقيت العجينة باغية تصدم عليا، باغية تفرع الباب تاع الفريجيدير وتصدم عليا للكوزينه. ايا قلت اللهم نوضي ديريها، درتها. شندير جات في بالي هاد الفكرة، عشاء خفيف ظريف وهايل. شهيتكم في الجنة، وسامحونا يا جماعة اللي شهيتو سامحني. حان وقت التذوق، درناه باش نذوقوه. بسم الله بسم الله، نبداو باول وحده. نجربوه لا يندم عليه. حاشين فيهم لحم، الحاجة اللي ميزتهم كخفاف، هذه هي الحاجة اللي ميزتهم غاية. يعني نفضل الساندويش في الخبز كيما هذا خير من الخبز العادي، هذا خفيف بزاف. personne. Personne. ميسان، هاير هاير هاير، اختي مانيش قادة نبان. طيري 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 طيري، هاير هاير. Al. Bunu mu istiyorsun? Al. Al, kapat. Yeter. Bir tane mi istiyorsun? Al. Yallah git. Yeter. Yeter. Al bébé كده. كتهبلني. شوفوا لي البنات، مشي تقول داني دايرة الفيلر، درت gommage كما قلت لكم تاع السكر والزيت زيتون، درت وجهي، درت هنا، درت ركابيه، درت كاع المناطق هنا، كلش كلش درتو. والشواربي تاني، شواربي كانوا فيهم كلي قشور هنايا، وهذوك قشور تاع اللي يبينوا لك شواربك صغار كلي هنايا، يبداو لك القشور من لهنا شوارب. هيا درت gommage هكذا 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 بشكل دائري. شوف شوارب، ها فيلر، والله غلا فيلر. هاي. هنا بغيت نشارك معكم هاد l'organiseur، شحال عجبني، شريته غير ب100 ليره، mais عجبني، يعني فادني هكذا، فيه تحطي فيه كاع الصوالح، parce que هذيك تاع القجر وكاع شوية غبنتني، وتلمي même في جهة واحده. ما نبغيش انا بزاف صوالح فوق la coiffeuse. واحد الوقت كنت كاع ما دايرة ولا حاجه، ومن بعد درت هذوك les étages، ومن بعد les étages كي قلعتهم بدلت الديكور تاع ال chambre، ما عنديش وين نديرهم، قلعتهم ودرتهم هنايا فوق la coiffeuse. دايرة فيها غير هذيك تاع porte-bijoux تاوعي تاع les boucles. وشتوني انا هنايا تاني كان شوية نفرز في القجوره هكذا، pourtant ما فيهم والو. شريتها 100 ليره، عجبتني، زعما تلقاو كيفها شريو البنات، ما تندموش عليها. هنا البنات بغيت نشارك معكم طابليه تاع رمضان بها ب les gonnettes. كانت عندي هذه القطعة تاع القماش نعقلطتها لعجوزتي، خليتها عندي، ومن بعد قلت والله غير ندير بها حاجة هذا رمضان، حاجة جديدة جديد. هذا القماش ما في حتى كيما قال لك خبشه، قلت راه مخبي مخبي، ندير به حاجة. هنايا جات في بالي ندير طابليه. Bon، كاين زوج طريقتين باش تفصلوا. كاين التفصيله الاولى البنات كيما شفتوني انا درتها، كيما تقدوا ديروا الكتان تاعكم على زوج، ومن بعد تروحوا تحطوا الطابليه تاعكم اللي راكم باغيين تفصلوها لكن بهذا الشكل وديروها. ومستقبلا راح نشارك معكم طابليات ويعني اشكال واحدة اخرى. انا نحب هادو، انا هادو هما اللي يساعدوني، انا هادوك اللي يدخلوا في العنق وكاع كاع ما نبغيهمش، يجيفوني يغموني. عندكم زوج خطوات البنات، يا تحلوا تطبقوا الكتان تاعكم على زوج وتحلوا الطابليه تاعكم وتفصلوا عليها، تبغوا تكبروا تبغوا تصغروا كيما تبغوا، ديروه على 4 وتطبقوا تاني الطابليه تاعكم وتدوا الشكل. هنايا البنات وجدت لها الحزامه، وجدت الدونتيل، وجدت الجيب. هنايا البنات كان عندي les gants هكا، زعما تحرق لي، كل خاطر نستعمل تحرق وكلي صايخ ناس كيما نقولوا حنايا توسخ كاع. هنايا البنات كان عندي عندي زوج منهم عطاتهم لعجوزتي تاني كجدد، كنت نديهم زعما لل pique-nique، ومن بعد حوست على هذاك اللاواط الرقيق ما لقيتش، mais هذا الداخل فيه اللاواط هذاك الرقيق عجبني، قلت منها نخدم به صوالح راهم جاييني بلا ما نقعد نشري ما والو. هنايا البنات حكمت les gants تاعي دوك اللي كانوا عندي، حطيتهم، فصلت شوية كبرت عليهم parce que نديرو حساب الخياطة، وزدت حكمت هذاك الكتان تاني طبقت على 4، وزدت فصلت تاني 4 تاع اليدين، وزدت حكمت هذاك ال rose. هذاك. هذاك ال rose شوالا البنات، هذا ال fleuri، هذا غير drap قديم اللي تغلفوا به les couettes، جاي الكتان تاعه ماشي حتى لتما، راكم فاهمين، جاي شوية كي بلاستيك. خليته حتى سحقيتو في هذه جي الجهة الدخلانيه تاع les gants. هنا البنات تحطوا يديكم عادي، تحطوا جهة اللي غادي ديروها الخارجية هي الاولى، ومن بعد تحطوا الجهة الوسطانيه اللي هي la ouate هذاك الرقيق، ومن بعد تحطوا الجهة اللي تجي من الداخل، ومن بعد تبداو تخيطوهم complet، تفوتوا على le tour كامل تخيطوه. راكم فاهمين شنو باغي نوصلكم. هنا en même temps راني نخيط، en même temps راني نهضر مع اختي. Bon، هنايا كيما شفتوا فوت على كامل ال gant تاعي، خيطو complet صاير داير، ومن بعد غادي نخيطو اليد الثانية. خيط هادي ومن بعد تزيدوا وحده، ومن بعد تزيدوا زوج واحد اخرين، كلي هادي وخوتها الاخرى غادي يتلصقوا مع بعضهم باش تولي لنا يد وحده. راكم فاهميني شي باغي نقصدكم. هكا يخرجوا les gants تاعكم وكانكم شريتوهم من برا، حاجة présentable. واني دايرة في الايام المقبلة قلت لكم ندير نزيد معاكم ان شاء الله يا ربي اشكال واحدة اخرى تاع طابليات، ونزيدو نطوروا في الاشكال ان شاء الله والكونات وكاع هادو مليح تحقوهم، زعما كي يجوكم ضياف هكذا ولا زعما تكونوا مقيين هكا présentable، راكم عارفين présentable présentable، قلت لكم هاد الكلمة. المهم البنات هنايا فوت طريقه الخياطة تاعي، لاق toujours ديروا الماشينه تاعكم على سرعة قليله surtout المبتدئات، وتبداو تخيطوا. وانا toujours ننصحكم كي تبداو تخيطوا. شفتوني هنايا كيفاش لصقت، قابلت الجهة الخارجية مع الجهة الخارجية اللي راني باغية نديرهم، والداخليه درت جهة مني وجهه مني، راكم عارفين باينة يعني. ومن بعد غادي نقلبوا الاخر تاعنا، فهمتوني. هنايا البنات واش رحت درت، خليت هذوك 2 سنتيمتر، شتو وين تدخلوا الدراع تاعكم خليتهم. شوفوا كيما انا راني مخليه هذاك الجهة محلولين هادو واحد 3 سنتيمتر ولا محلولة. هنا البنات واش غادي نديروا، غادي نديروا الحاشية. شوفوا هنايا قطعت 5 سنتيمتر على حساب الطول تاع les gants تاعي شحال عندي، راكم فاهمين. وخيطتهم، طويت هكذا في الوسط منا ومنا، ومن بعد درتهم هكا في الحاشية وبلعت دورت عليهم العفسة. هنايا البنات راني نخيط في الجيب تاع الطابليه. هنايا فوت عليه الدونتيل هو الاول. اي حاجة تبغوا تلصقوها في الجيب البنات، اول حاجة que تلصقوا هذوك الصوالح تاعكم قبل ما تلصقوهم في الطابليه. الجيب هو الاول، تبغوا ديروا فيه الشكل تلصقوا فيه الشكل، لصقوه، يعني ديروا فيه الشكل هو الاول، ومن بعد روحوا خيطوا، راكم فاهمين، خيطوه على الطابليه كما نقولوا. كيما هنايا شوفوا انايا الضربة الاولى normalement كنت درت فيه، normalement كون راني خيطت عليه بابيون داخل في الوسط، ومن بعد نروح نخيط الجيب تاعي باش parce que فيهم la doublure الجيب، راكم فاهمين. صافي الخياطة كي تقلبي الجيب هكذا ولا ما تشوفي والو. انا مع التالي جاتني فكرة كي ندير بابيون. صافي مع الضربة الاولى toujours خمو الشكل تاعكم النهائي كيش غادي ديروا، من بعد تفوتوا عادك للخياطه ولا للتفصيل ولا. شوفوا هنايا كلي درت زوج جهتين، الجهة اللي غادي نغطي بها كامل هذيك الخياطة. هنايا خيط كما كتشوفوا. دروك راني نفني هكذا ونعاود نفوت على كامل الصاير داير على الطابليه تاعنا. هنايا بغيت نركب الحزامه اللي غادي الخيط يعني اللي نربطو منه الاخر، نروحو نربطوه مع الكرش تاع الطابليه تاعنا. الضربة الاولى ديروه شوية غليظ كما انا درته واحد 10 سنتيم، والطول تاعكم نتوما على حساب تحبوا، كاين اللي تحب خيط قصير وكاين اللي تحب الخيط طويل. انا نحب الخيط طويل يعني يجيني كلي داير كما نقولوا حنا طايح من اللور، راكم فاهمين، من الخلفية. هنا البنات au même temps نهضر مع اختي au même temps نبعد فيها. هنا بعد ما كملت البنات فوت هكذا، نعطيتكم غير افكار البنات، قلت لكم parce que كنت نعطيكم بالتفصيل غادي تجي الاخر تاعنا طويل بزاف. Voilà البنات شوفوا كيفاش خرجت الطابليه تاعنا، خرجت ما شاء الله. هنايا من اللور درت لها les papillons هكذا، كي تكوني زعما هكا يبانو هادو les papillons هكذا. شوفوا les gants تاني كيفاش خرجتهم. هاي راكم تشوفوا فيا راني هنايا. Voilà درت لهم كيما شفتوا، دوك نوريكم بالتقريب فقط تشوفوهم كي يتلبسوا كيفاش يبانوا. شوفوا، نبغي هكا ال à carreaux هنايا هكا في الطابليات وكاع، ولا نبغي ال fleuri. Voilà، شوفوا style اللي درته. وهنايا جاتني فكرة تاني، قلت نخدم البنوتي تانيك. بنتي تاني خدمت لها les gounettes. حتفوت معايا رمضان اليوم. انا ان شاء الله يا ربي اليوم، قلت لكم الايام المقبلة ان شاء الله يا ربي. شوفوا، درت لها كيما درت لروحي درت لها، وخيطت لها هي تاني وحده تخينوطه على حسابها. شوفوا، درت لها كيما تاعي. وشنو؟ دونتيل ما كفانيش انا، هذا جاني سوا سوا مع هادي، درت لها دونتيل واحد اخر. هذا ما كان. شوف البابيون وكاع. ها la preuve اللي كانت تلعب بنتي، كانت رافدتهم زعما تقول لي سجاك سجاك، زعما سخونة سخونه. ودرت هذه البنات تانيك، نرفد بيها ولا نحط فوقها عفسه ولا نعاون روحي بيها، كم فاهمين، باش les gounettes ما يخسروليش. Voilà، دوك ندير لكم صوره تقريبيه. Bon البنات، شوفوا شوفوا خدمتها، شوفوا الخدمه، شوفوا اتقان، شوفوا الاتقان البنات، شوفوا الاتقان البنات، شوفوا الاتقان. شوف، toujours نقول لكم كي تخدموا خدمة تقنوها، احسن حاجة هي الاتقان. علموا روحكم من الضربة الاولى que تتقنوا الحاجة. شوف هاي بشهادة عينيكم، يعني ال gounettes درت لهم وين يتعلقوا، تعلقوهم. كنت باغية الضربة الاولى ندير scratch ولصق وحده في وحده ونعلقهم، نعلق صافي، ندير غير وحده وين تعلق. ومن بعد قلت لا، نتوما تنجموا ديروا هذه الفكرة، ما ديروش زوج تاع اللي يعلقوا منهم، ديروا scratch وتعلقوهم باش ما يتودروا لكمش ولا عفسه، ولا تكوني مقلقة تجبديهم في زوج وتروحي تجري تجبدي ال plat تاعك. عفوا. كيما شفتوا، هايا la doublure على هذا الابيض تاع الكتانه، ماشي تقطع لا. هايا لا، شفتوا اتقان. ها voilà. تبغوا ديروا هكذاك، تخطوه، ديروا تخيطوا هكا يجوا، راكم عارفين داك الموضة بلا ما نقول لكم، يجوا تخيطوا هكذا هكذا هكذا، من بعد تروحوا العكس العكس ثاني يجوا شابين. قلت نزيد ايامات ونصنع واحد اخرين، تبدلي بيناتهم حاجة مليحة كي يجوك ضيف ولا تقعد présentable. خدمت هذه كيما شفتوا، هذه غير هذاك اللي درتو من الداخل كان فيه هذه الحاشية، قلعتها ودرتها عاود لصقتها هنايا. هذاك la ouate اللي وريته لكم ال rose، هذاك الفراش فيه الداخل la ouate، ايا بهذاك خدمته. وهذا غادي نخدمو به بزاف صوالح البنات، راهم جايين les pochettes، راهي جاي حقيبة bébé، راهم جايين بزاف صوالح. شوفوا تاع بنوتي، درت لها دونتيل اخر. شي كي زاد شابه، شوف شوفوا كي تتسخف، شوفوا شوف. درت لها papillon ات تانيك، هذه تقعد تلبسها حتى كي تكبر. درت لها هي تانيك هكذا وين يتعلقوا les gounettes. الصباح وهي تلعب بيهم عجبوها، حتى انا عيات قالت لي ماما اويوكو اويوكو. المهم البنات، رانا هنا باش نشجعوكم، انا هنايا باش نغيروا منكم، رانا هنايا باش نحاولوا نطوروا، كما قال لك، للاحسن. انا نفيدوا باش نفيدوا بعضانا، رانا هنايا باش نشوفوا كل وحده وين ميولاتها، كيفاش تخمم، كيفاش، ومع الوقت كلها ويكتشف روحه. انا كي راني نشارك معاكم هاد الصوالح، راني نشاركهم معاكم بحب. C'est vrai غايضتني اللي رانا تقال وكاع، وما نبغيش نقعد نهضر ما نفس الهضره. المهم mais كي راني نمدلكم، اول حاجة هي فايده ليا، parce que تعرفوا علاش؟ كي راني نزيد نكتشف في روحي اكثر واكثر، راني نكتشف فواش نقدر نخرج، فواش نقدر نمد، واش نقدر، راني نكتشف في روحي اكثر واكثر. هذه حاجة اللي راهي مفرحتني، وهذا هو l'essentiel. المهم استودعكم في الله الذي لا تضيع ودائعه، نتلاقاو في ساعة الخير.